الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. انظروا أيها الشعب الكريم لأفعال آل سعود، لم يتركوا حتى البحر، حتى البحر شبكوا. حسبنا الله ونعم الوكيل. هل تستقيم الحال بوجود هؤلاء المرتزقة، مرتزقة الإنجليز؟ انظروا، أملاك خاصة لا يعرفون حلالا من حرام، يقتطعون الأراضي بالكيلومترات. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من قطع شبرا بغير حق طوق يوم القيامة إلى 7 أراضين. والأحاديث في هذا الباب وفي حرمة أخذ أموال الناس كثيرة. إنما يفعلون ذلك ويتركون هذه الأراضي بيضاء، إنما هو حسدا من عند أنفسهم لهذا الشعب الضعيف الذي لا يفتح فاه إلا عند دكتور الأسنان. هبوا وأروا الله من أنفسكم، دافعوا عن أموالكم وعن أراضيكم، فهذا حق شرعي لكم. آل سعود يرسلون الأموال، يسرقون الأموال ويرسلون النفط إلى أمريكا كي يتربعون على الكرسي ويدعمونها ويقتلون المسلمين ويفقرون الشعب. وهذا إفقار الشعب وإذلاله إنما هي سياسة والتلاعب بالدين والتضليل على الناس باسم الدين. السكوت عليهم جرم واسم عظيم، صلى الله أن يعجل بهم. السميع العليم.